أنا اسمي نادية واليوم بدي أحكي لكم عن ستي. ستي مو أي ست، ستي معروفة بالعيلة وبالحارة كلها إنه بتفهم بالأعشاب وبتعالج فيهن من زمان. يعني إذا حدا عطس أو كأح أو اشتكى من برد دغري بيقولوا لها ستي شو بنعمل؟ ستي دايما بتقلي يا بنتي الأعشاب نعمة، بس بدها فهم مو لعب، وعندها وصفات كتير. واليوم أخوي الصغير قام الصبح وهو تعبان رشحان، حلقه موجوع وصوته مخنوق، وأنا بصراحة قلبي ولا يهمك، نزلة البرد إلا علاج عندي. هلأ رح أحضر لك مشروب رائع: زعتر، زنجبيل، قرنفل وشرحات ليمون. أول شي بحط إبريق مي على النار، بعدين بضيف ملعقة صغيرة زعتر، شوية زنجبيل، كم حبة قرنفل وشرحات ليمون. رح أتركهم يغلوا 10 دقايق تماماً. بعدين بترك المشروب شوي ليهدى. هلأ رح أحكي لكم أهم شغلة: العسل ما بينحط وهو عم يغلي لحتى ما تروح فايدته. إذا ابنك انصاب بنزلة برد جربي هالوصفة ورح تدعي لي كتير.